المهم صعدت يم دكتور سليم فوق، قلت له دكتور سليم، انت ليش لحد الان ما مخلي دكتور خالد؟ قال والله العظيم لا تمام خليه. قال لي اثبت، قال راح لك واقف. قال قلت لك وين انت عليك لحد الان؟ اكو. قال شنو؟ محمد اقبال عليه استجواب لو ما عليه؟ قال لي ها، قال عليه استجواب. قال لي ايش معنى محمد استجواب ضل لك يومين ثلاثة ما تعلن وتفتر بيه، بس تريد تسب طمطمه قبل ما تعلن. قال ها اي والله غلطتني، قلت له الموضوع انتهى خلاص. اي قال خلاص الموضوع وبعدين تتدخل. لا بس محافظ البختي اول واحد قاعد يمنا بالليل، واحد قال لي ابو عرب خابرني. اي لا هو والله قال لي شو تريد؟ قلت له قال ابو عرب قال، وانا الرجل خلاص محمد الفقيه والموضوع هذا ابو عرب. محمد خابرني، قلت له انت وين شنو؟ انا قاعد قال لي خابره اسبوعين. خوش قلت له ليش؟ قال حتى نموت الشغلة. فمخابرين على جنابك. قال خابرت قلت له لك حتى فرق اسبوع شنو 13 يوم؟ قال يا اخي وانا اصلا ما اريد اسوي استشوار. قلت له شلون؟ قال انا حددته يصادف يوم عطله، يعني هو تفكير عندنا. قال بس شو هو المعالي؟ قال لا انا اريد.